مرحبا، معكن شرب الرحمة. وبهالسلسلة اللي اسمها خلي تفكيرك أو تفكيرك إيجابي، رح أحكي معكن عن أمور أنا عشتها وأنا اختبرتها وخلتني شوف الحياة من منظار إيجابي. بتمنى هالسلسلة تنال إعجابكن، وإذا حبيتوها شاركوها مع أصحابكن. الحلقة الثانية، الصبحية البطيئة. قديش بنهارنا منحس إنه الوقت سبقنا، ودايما حاسين حالنا عم نركض ومش عم نوصل. دايما منحس إنه الأمور فوق بعضها وفي شي مش ظابط، والدنيا مكركبة والشغل مش عم يخلص. في سبب ما مننتبه له أبدا ورا هالموضوع. خليكن لحظة معي. صحيح نحن بعصر السرعة، وكل شي صار بيوصل لعنا بوقت سريع جدا، لحتى صارت السرعة معيار كتير ناس بيفرضوه على أي شغلة ليعتبروها ناجحة. بس يا هل ترى كل شي بينعمل بسرعة بيكون بنوعية جيدة؟ كتار اليوم صاروا يلي بدن كل شي يصير بسرعة. بالشغل مثلا كل التاسكس لازم يصيروا بسرعة، وبالدليفري لازم التوصيل يصير بسرعة، والتاكسي يوصل بسرعة، والداونلود يخلص بسرعة، ونلاقي شغل بسرعة. حتى وصلنا إنه الحب كمان بدنا نلاقيه بسرعة لو شو ما كان. كل شغلة بالحياة عندها سرعة معينة، بس المشكلة اللي صارت إنه صرنا نعتبر كل شي لازم يصير بنفس سرعة كل شي تاني. وبهالنمط اللي صرنا عايشين فيه اليوم بالمجتمع الحديث، صارت حياتنا سريعة جدا، وصرنا منقول كيف عم تمرق هالدنيا بسرعة، كيف مرق الوقت بسرعة، كيف خلصت السنة بسرعة. طيب كيف متوقعين ما نكون عم نحس إنه الحياة عم تركض إذا نحن عم نقضيها ركض بركض، وما عم ناخد وقت صغير نتمتع بكل شي عنا إياه من صحة وطبيعة وأهل وأصحاب ومواهب وأمور كتيرة؟ إذا كل حدا بيفكر فيها هلأ بيطلع معه لايحة طويلة عريضة على القصص اللي عنده إياها ولازم يتمتع فيها ويشكر الله عليها. وهالموضوع رح نوسعه بحلقة تانية. وتنرجع للمقدمة اللي انطلقنا منها، رح أسألكن قديش وقت الصبحية عندكن؟ وما قصدي هون الصبحية يلي منعرفها إنه نجتمع كذا شخص نحلل بالسياسة وبأمور المجتمع ونسرد قصصنا وخبرياتنا لساعات وساعات. اللي عم نحكي عنه هي صبحية كل شخص فينا بينه وبين حاله. إيه، بينه وبين حاله قبل ما يطلع من بيته ويبلش نهاره. قديش بتاخدوا وقت ليبلش نهاركن بين إنه توعوا من التخت وتصيروا بالشغل، إن كان بالمكتب أو بالبيت؟ فكروا شوي وجاوبوا حالكن. عم تفيقوا على الهدى على صوت هادي ورايق، أو حتى على صمت تام؟ وإذا هالموضوع صعب شوي بسبب أصوات السيارات وبسيط المدرسة وزمامير الطرقات، هل عم تجربوا تفيقوا شوي أبكر من لما يفيق العالم كله وتفيق العيلة كلها مثلا؟ عم تحاولوا توعوا قبل الكل كرمال يطلع لكم وقت تقعدوا مع حالكم على رواق، لحتى تخططوا على رواق نهاركم وتنطلقوا برواق صوب نهاركم؟ وهل عم تاخدوا وقت تتمتعوا بفكرة إنه عندكم نهار جديد تستفيدوا منه وتستثمروه حتى تتقربوا أكتر من الهدف يلي بدكم توصلوا له؟ كل هالأسئلة اللي عم حاول أطرحها معكن هدفها تخليكن تراجعوا شوي كيف عم يكون الوقت الأول بنهاركن، يلي رح يكون حجر الأساس لكل يومكن اللي جاي. فإذا ما كنا عم ناخد وقت رايق الصبح ببيتنا اللي منعيش فيه على طبيعتنا قبل ما ننطلق بنهارنا، كيف إذا متوقعين إنه تكون الأمور بنهارنا رايقة وماشية بنمط سلس ومش مخربط؟ وكيف متوقعين إذا معطينا عقلنا وقت يقلع برواق نكون عم نفكر برواق بأي موضوع رح بيواجهنا بنهارنا، إن كان بالشغل أو بالحياة العائلية أو مع الشريك أو مع الأصحاب؟ الفكرة يلي عم جرب وصلها هي أهمية ناخد صبحية بطيئة، إذا صح التعبير، ليكون النهار ماشي بطريقة مريحة وتفكير واضح ورايق. خلينا نستعرض شوي الصبحية السريعة سوا ونشوف الفرق.
إذا وعينا عنقزة ولبسنا بثواني وحضرنا القهوة بثواني من دون ما ناخد وقت صغير نكون ممتنين فيه على نهارنا، ونخطط مسبقاً لنهارنا، ونتنفس كم نفس عميق يحسسنا بشعور الامتنان والراحة والطمأنينة. وإذا بلشنا نشغل عقلنا بالأمور العالقة قبل ما نفكر بكم فكرة إيجابية تقلع نهارنا بإيجابية وتعطينا طاقة إيجابية من خلالها نقدر نحل هالأمور العالقة لما تكون موجودة، بطبيعة الحال رح يكون نهارنا مفشكل وأعصابنا متوترة وترتيبنا للأمور اليومية مش متجانس مزبوط. من أخطر الأمور يلي فينا نعملها هي إنه نفتح عيوننا وبثواني نبلش ركض هون وهونيك وما نعطي عقلنا وجسمنا شوية وقت هادي ورايق وإيجابي قبل ما ننطلق لعالم كله ماشي بسرعة كبيرة، عم تخلي حياتنا كمان تكون ماشية بسرعة كبيرة وعم بتخلينا نضل حسين بشكل متواصل بالتعب. صحيح الدنيا عم تركض أو نحنا عم نحس عم تركض، بس هالشي ما بيمنع ولنه كم يوم بالأسبوع نوعى على مهلنا وناخد نفس على مهلنا ونحضر القهوة على مهلنا ونتحمم على مهلنا ونلبس على مهلنا ونلف ساندويتش على مهلنا ونسمع شوية موسيقى رايقة ونتمتع بيوم جديد قدامنا يكون راسنا واعي برواق تيقدر يحل كل شي بنهاره برواق. وبالحلقة الجاية رح نحكي عن بعض الخطوات اللي إذا اتبعناها رح تكون صبحيتنا رايقة وهادية، وبالتالي رح ننطلق بطريقة هادية ومثمرة بالنهار الجديد اللي انعطالنا فرصة جديدة إننا نعيشه. كان معكن شرب الرحمة بسلسلة خلي تفكيرك أو تفكيرك إيجابي. ما تنسوا تشتركوا بقناتي وتشاركوا مع أصحابكن، ومنلتقى بالحلقة الجاية.